هلا والله بطلع جد خلف، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. اسف على الانقطاع الطويل، بس كان عندي امتحانات وظروف، يا ريت تقدرون ظروفي. so بعد انقطاع رجعنا لكم فيديو جديد. الفيديو مال اليوم جايب لكم مقاطع راح تضحككم، so ما اريد اطول عليكم المقدمه، خلينا نشوف الفيديو. وقبل لا نشوف الفيديو لا تنسون تحطون like وتشتركون بالقناه، قناة جدو خلف. ويلا نبلش. هذا ايش يسوي؟ دا يجيب زبل مال بقر او فضلات بقر. اخواني، اليوم سووا لهم تحدي، شوفوا ذا السطول، والله العظيم اني محطي في السطل واحد ايفون. يقول لهم خلى ايفون بالسطل. حلال عليك. انت حلفت؟ والله حلفت، حلال عليك. يا رب ايفون. يلا. يقول يا رب ايفون. معنا الايفون، يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، ماشي ايفون. شوف السرعة يا اخوي. بسم الله، يلا يلا يلا، سريع سريع. طلع لهم اعتقد بيبسي اول شيء. اثنين، ثلاثة. هم بيبسي، بيبسي ونساتي حلويات. والله العظيم. والله ايفون، الايفون يا عيني. اعتقد هذا الزبل مال الخرا هنا مخلي يلا. البقر. استعدوا. واحد، واحد، اثنين، اثنين، ثلاثة. لا، بسرعة بسرعه. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. يا ابويا. حير البل صدق. عنبة، هذا شو تسوي بعد الورع؟ بعد الصبح الورعان تعيش الهايش. عشان ما اجي اغرزهم دود. اساس ما اجي حير البل. دروس ندور. اللي هو هذا، ورني اياه، ورني شكله منه. شو يسوي؟ ما ابي اياه. عنبة عنبة، المغسلة المغسلة، طري شط. مزيل، اعطيه مزيل شعر بدل معجون اسنان. راح يسوي مقلب اعتقد. يا ابوي. شنو هذا؟ تو نايم. خلي له صراصير. شنو هذا اللي يمك فراش؟ لا خالي، لا خالي. يا ابوي، والله ما راح يخليه ينام. قوم خالي قوم. خلي اشوف ايش راح يسوي له بابا. واحد خرع الثاني. ضربه براشدي من الخوف. طيب وبركاته، معكم عبد العزيز. اقسم بالله. لو سمحتوا دقيقة. خلونا نروق من الضحك. خلي نشوف ايش راح يسوون. جاي يسوون تحدي بيناتهم قناة على اليوتيوب يضحك. تعال تعال تعال. يا ابويا، اخ والله ضربه. الى هنا شباب وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون تحطوا like وتشتركون بالقناة. كان معكم جدو خلف، مع الف سلامة.